السلام عليكم خوتي، صباح الخير عليكم احبابي، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. المهم جيت نكمل لكم الجزء الثاني. حبسنا البارح في المطار تاع اسطنبول، وكيما لحقت وعرفت هذوك العنانبه، والعنانبه راحوا، بقيت وحدي. المهم خوتي كي بقيت وحدي، المهم قبل ما نبداو الجزء الثاني نحييكم خوتي وتحياتي كاع ليكم حبابي، ربي يحفظكم و les commentaires وناس ملاح باحترام خوتي، الله يحفظكم خوتي. وقبل ما نبداو تانيك، هادو اللي ما يهمهمش ال sujet تاع الحرقة ولا كيما يقولوا هذوك الغيورين والحسادين، ما كان له كاع يشوفوا، ما كان له يدخلوا. انا ال sujet اللي نحكي عليه انايا الناس اللي تهمها، اللي ما تهموش غير ما كان له يبدا يفتي ويقول بلادي وهذه بلد الكفار ومانيش عارف انا خروط. ويبغى كيما واحد commenta والاخر répondا له، انا ما نريبونديش. كاين سي ناس يريبونديو شو كيما يكومونتيو والاخرين يريبونديو عليهم، تسمى شغل كاين اللي يحارب. يعطيكم صحة خاوتي، يريبوندي عليه، المهم يعطي له الصرف او بلا ما ندخلوا في les détails. المهم بارك الله فيكم خوتي. المهم لحقنا المطار تاع اسطنبول، وهذوك صحابي هذوك العنابه اللي راحوا وبقيت وحدي. déjà اصلا انا جيت وحدي وحبيت نحرق وحدي. ايا ومن بعد يشوفني واحد يسموه معمر، الله يذكره على خير، هو مشلف الله اعلم، معمر شلفي، تحياتنا الناس شلف خاوتي كامل. المهم واحد الشلفي قال لي روجي، قال لي خصاتك حرقه. قلت له جيت، قلت له اني جديد هنايا، قلت له حبيت برك نروح وين يريحوا تاوعنا، كانت زوج تاع الصباح. قال لي انا نديك ماشي مشكل. المهم تلقى في المطار كي تخرج تلقى بوس داني ب5 اورو يا رب العالي، مشى بي 1 كيلومتر. وواحد كي ما يعرفش هكذا toujours تحشالو. وهي تحت المطار كاين ترام كاين مترو، تروح باطل، تركب باطل يا رب، ما عليش normal. النهار الاول تا ما تعرفش تحشالك c'est normal، هذه هي. المهم نروحو من ولا من، والله ما على بالي خوتي، toujours هكا. المهم خوتي كيما قلت لكم، قال لي هيا نديك في البوس ماشي مشكل. هو يخدم حراق، يبزنز مع الحراق راكو تعرفوا. وكانوا معايا تانيك تاع البزنازية الجزائريين هذوك اللي يشرو الحوايج، اللي يقضيو الحوايج. طلع bus complet بالك جزائريين. المهم مشى بينا داني لهاد البلاصة واسمها يعيطوا لها بايازيت. قال لي انا نوري لك اوتيل، قال لي كاين وين تبات؟ قلت له ما كاش. قال لي انا نديك اوتيل، واوتيل بيت فيه، وصلني حتى l'hôtel. على كل حال يعطيه الصحة parce que وراه لي كيما نقولوا وين تروح ربي يسهل لك الامور، ربي يبعث لك ناس انت ما تتامنش كاع يتيك. المهم خاوتي داني لواحد l'hôtel، هضر مول l'hôtel قال له هدايا هو معروف هذاك الشلف يسمى في اسطنبول، يعرفوه، يخدم مع الحراقه، يخدم مع les hôtels، مع les bus، يجيب les clients. هذه هي. قال مول l'hôtel قال له هذا تهلا فيه او الحق عيان وكذا منا مليح. المهم بت انا كنت عيان صح، بت كيما نقولوا ب 10 اورو لليلة، وكانت وغاليه هي. مع الوقت حلبت انا في اسطنبول، كاين les pensions يعيطوا لهم هذوك شغل petits hôtels هذوك تبات بهم. هذاك الوقت 2013 كانوا الناس تبات ب7 ليفا، ب7 ليرة، 7 ليرة هذه 2 ولا 3 اورو باطل. معليش، toujours نهار الاول قلت لكم خاوتي هكذا تحشى لكم، واحد ما يعرفش وما عندوش اللي يوري له، ما عليناش. المهم قال لي خلي لي ال numéro تاعك، ولا هو عطى لي ال numéro. قلت له انا ما عنديش la puce، ما عنديش numéro، و خلى لي ال numéro تاعو. قال لي كي نوض الصباح غدوه عيط لي. قلت له OK، ماشي مشكل. رقدت bien على كل حال، malgré tout l'hôtel هذاك فيه شوية بق، mais normal، جوزنا ليله. نط الصباح جاه 8:30، ما رقدتش كاع والله خاوتي، اكو تعرفوا. نط الصباح جاه 8:30. المهم دوشت، رفدت sac à dos تاعي، حبطت لتحت لل réception، لقيت مول ال réception راقد راقد في ال comptoir، قسما بالله، و les passeports هاك معمره. قلت له ما حبيتش نوضوه، قعدت في الكرسي نستنى فيه 10 دقائق، ما حبش ينوض. ايوا بعد رحت لل comptoir، طبطبت له، خلع، ناض هكذا، قال لي واش تسحب؟ قلت له passeport تاعي راني رايح. عطاني passeport تاعي وجيت رايح. خرجت الصباح، هاكو تعرفوا juillet، premier jour تاع رمضان، السخانه كانت في اسطنبول، الغاشي، الحيه. راني ندور في بايازيت هذيك تاع ما باش كاع راك رايح ما تعرفش. المهم تتمشى تتمشى حتى تلقى تاوعنا، حتى تلقى مانيش عارف انا. المهم راني نتمشى، وهذيك اسطنبول هذيك فيها تاوعنا، فيها الجزيريه، المغاربه، توانسه، الكحالش، les Africains، فيها الاكراد، فيها العراقيين، سواره، كلشي يدور تما، كلشي يدور تما، كل حبوبه تقول راك في جامايكا والله يا خوتي. المهم تبزنيس داير حاله. المهم تمشى نتمشى نتمشى، الزناقي هكا ما تفهم والو. واحد النهار الاول، نهار deuxième، والله راه تبحر، ما تفهم والو قاعدتك. راني نتمشى نتمشى حتى خرجت طريق كبيرة هكذا تاع طوموبيلات، بنيان كبير. نتمشى عرفت طريق وحدي، سبحان الله. لحقت لواحد البلاصة يسموها اقصاراي. هذه اقصاراي هذه تما وين يريحوا تما الجزائريين، تما وين يريحوا ويتجمعوا، واحد ال jardin صغيرة هكذايا، وكاين les cybercafés بزاف و les hôtels. لحقت لتماك، بان لي واحد جاي brun، عرفتو باللي جزيري، رحت ليه direct. كان قاعد تما في هذيك ال jardin وحدو، كان هذاك وين ناض. رحت ليه قلت له سلام سلام. قال لي الروجي، ça va مليح؟ قلت له منين انت؟ قال لي انا مغربي. او قال لي مرحبا بك حبيبي. قال لي جديد؟ قلت له اه. قلت له وراهم تاوعنا؟ قال لي تاوعنا يسهروا، قال لي ال 11 12 ينوضوا، ارواح تلقاهم هنايا. وفي هذيك ال jardin لقيت واحد ال matelas وزوج راقدين تما فيها. المهم قلت له هيا OK حبيبي، قلت له برك وري لي وين جاية la gare تاع، يعيطوا لها otogar تاع les bus. ورا لي، قال لي la gare، قال لي روح قباله واحد 200 متر هكذاك. قال لي راهي تبان لك كبيره، يبانها. قال لي روح قباله تلقاها، هاي مكتوبة otogar. قال لي ما تدور ni à gauche ni à droite. قلت له هيا OK حبيبي، المهم تهلا في روحك، نتلاقاو من بعد. قال لي OK. المهم رحت وانا هكذا داير في راسي، داير plan باللي رايح نحرق la Grèce وحدي. هذا واش داير في راسي، رايح la Grèce نحرق وحدي، ما ندي معايا حتى واحد. شو كيما نقولوا، نروح نشوف، نتستي الحالة و même temps نكوف روحي. جات سي هذه هي. والمشكل هو اللي ما كنتش محلب له انا هو ال passeport. ال passeport ما كاش اللي وصاني وقال لي ما تحركش به، وال passeport danger كي تحرق به، danger. وانا هذه الحرقة الاولى تاعي وحدي، وغير كيما لحقت هذاك هو نهار بالتليله، غدوه من ذاك رايح نحرق. passeport في sac à dos، الفيزا فيها شهر وال billet فيه 10 ايام، تسمى aller-retour 10 jours. درتو هكذا بالعاني. المهم خلصت 25 اورو تاع 25 ليرة تاع، هي 11 اورو جاب لي ربي هذاك الوقت 2013 تاع ال ticket. مشيت، يمشي بك واحد، يا ربي والله ما شفيتي لا 2 سوايع ولا 2 سوايع ونص من اسطنبول حتى لإدرنا. هذه إدرنا منطقة اللي جاية في الحدود تاع la Grèce. لحقت لهادي اديرنا، لحقت شوية 3 ولا 4 تاع العشيه. المهم كي تلحق الادرنا تزيد تحكم واحد البوس يديك المدينه، وسط المدينه. هذا بوس صغيور، البوس صغيور هذا يمشي بك 5 دقائق هكذاك، يحطك في واحد الجامع كبير هكذا في ادرنا. الناس تعرف اللي يحطك في جامع كبير هكذا، كاين بزاف جوامع على كل حال، كاين جامع كبير يجوا ليه les touristes على كل حال، يحطك تما. حطني تما، راني نمشي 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 نمشي، روحوا منا خير. المهم خوتي، راني نمشي نمشي نمشي، دخلت في هذيك المدينه، مدينة شابه شغل جاي بولفار كبير وفيه الفوارات، فيه الحوانت à gauche à droite. Okay. المهم خوتي نتمشى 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 نتمشى، وانا كان عندي تليفون toujours معايا GPS، وال plan كان عندي في راسي، شغل نونجستريه في راسي، دايرو ال plan هذا من قبل وعلى بالي وين نروح واش من نقطة. المهم كان واحد القرية لازم توصل ليها، وهاد القرية هذه تمشي لها بالك تقدر تروح ليها في البوس، تقدر تمشي لها كما نقولوا 2 سوايع حتى 3. وهذيك القرية هذيك هي القرية الاخرى ما بين الترك، نسيت اسمها خوتي، ما بين الترك و la Grèce. المهم مشيت لهذيك القرية، كي مشيت لها parce que في ال GPS بانت لي قريبه، بصح كي تمشي لها تبان لك بعيدة، تمشي ما تخلاش كاع. المهم وصلت ليها، قلت في واحد 3 سوايع وصلت. كي وصلت وانا وحدي بال sac à dos ومعايا passeport، رافدو، غلطه الكبيرة تاع ال passeport. المهم ربي سبحانه toujours يسهل لعبدو، toujours هادي وين تروح. المهم خوتي لحقت لهاد القرية، قرية صغيرة ما فيهاش بزاف ديار، وهاد القرية هادي عايشين فيها الاكراد. والقريه هادي دخلت فيها، كي دخلت فيها مشيت في وسطها. المهم وجيت خارج منها، كي جيت خارج منها بديت نخليها في ظهري القرية هذيك، شغل بداو دياري يخلصوا، وشغل راني رايح للجهة تاع الواد اللي جمع ما بين الترك و la Grèce. كي خليتها مورايا ودخلت في واحد الزرعه هكذايا، والشجر يبانوا لي من البعيد هكذايا، واحد 1 كيلو يبانوا لي شجر، سما باينة باللي واد. انا رايح direct جهة الواد هذاك، حتى نلقى ثلاثة اكراد قاعدين بعيد علينا، ماشي بعيد بزاف هكذايا. المهم واحد شر لي قال لي، دار لي بيدو، دار لي شغل هكا، قال لي تيرو عليك، قال لي تيرو عليك، قال لي غير ولي، قال لي اليونانيين يقتلوك. شغل خوفني والله يا خوتي. يا OK، وانا مشيت ما سمعتلوش، كملت طريقي. كي كملت طريقي جاو ليا مورايا وما حبوا يجريسيوني، فهمتوني، حبوا يجريسيوني، دوروا بيا في ثلاثة وانا وحدي. المهم قلت لهم انا ما نحش نحرق، قلت لهم انا تبحرت وجبت لهم ال passeport تاعي، قلت لهم هاوليك ال passeport، هاي الفيزا، اقراو. وانا جيت نحوس وشنو تبحرت لي طريق ما عرفتش، ما امنونيش. واحد تلاح لي للجيب، الاخر تلاح لي لل sac à dos، وبديت نعرش. المهم بديت نعرش خاوتي، وبعد تحلبوا لي باللي راسي يابس. ايا شغل ايفيتيتهم، مشيت وبقاو يتبعوا فيا مورايا، يتبعوا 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 يتبعوا، شغل حابين يدناو ليا وخايفين و même temps. المهم دخلت هذيك القرية، كي دخلت القرية هذيك رحت direct لواحد القهوة وبقاو يتبعوا فيا. المهم كي لحقت القهوة، القهوة هذيك شغل جاية isolée، وكان واحد الشيخ قاعد برا. الزوج هذوك راحوا، بقى واحد. ومن بعد سقسيت الشيخ قلت له البوس، قال لي البوس هنا يجيك اللي يدي المدينة اديرنا، مدينة كبيرة. طلعت في البوس، جا البوس، سنيتو 5 دقائق جا البوس، طلعت فيه وطلع مورايا هذاك الكردي تانيك مورايا، وتانيك يتبع فيا في البوس. كي حبطت المدينة اديرنا. قال لي شغل تحلب لي باللي انا هي ب sac à dos راح نحرق، هو باش كش ما ينافيغي معايا، كش ما يوري لي طريق، كش ما يدي معايا تشيت، parce que مجربينها هما. المهم خوتي، قلت له انا مانيش حراق، خطيني يا محمد سيدي، خطيني، انا ماش نحرق. يا تبع تبع فيا، لقاني باللي راسي يابس، قال هذا ما كاش معاه الخبزه. ها يا جا رايح، جا رايح direct ولا. المهم طاحت بيا الظلمه، مع اللي رحت عاودت وليت طاحت بيا الظلمه. جبت ل 11 12 تاع الليل وصلت لهذيك إدرنا كي عاودت وليت. المهم ما كاش les bus، ما كاين والو. وانا والله العظيم يا خوتي غير صايم، غير ديت معايا التمر وكلش كسرت به، والله العظيم غير صايم، وكانت في رمضان صدقوني خوتي. المهم لحقت 12 تاع الليل، بديت ندور في هذاك البولفار، جات الدورية تاع la police، حبسوني، قالوا لي les papiers، جبت لهم ال passeport، كانت الفيزا مازالت حيه وكلش كلش، عاودوا عطاو لي، قالوا لي OK، ما كان والو. المهم لقيت واحد الجامع بت فيه، الجوامع تاعهم مغلوقين خوتي، مغلوقين. بت فيه هذاك الجامع، بصح بت على برا، شو كاين كرسي على برا، بصح الداخل مغلوق الباب. بت في واحد الكرسي من الفوق مغطيه، بصح كاين شغل les barreaux هكايا، شغل البرد اقتلني، اقتلني البرد خاوتي اقسم بالله. معليش صبرت، صبرت حتى طلعت سميشه، جاو les bus هذيك، عاودت وليت لاسطنبول، وليت على سعدي لاسطنبول، وليت لهاديك ال jardin هذيك اللي تلاقيت بها المغربي. والمغربي هذاك والله العظيم غزت لقيتو مازالو قاعد لتما هو وجماعة تاني، كاين قسمطيني واحد نسيت اسمو تاني، كاين تاني واحد وهراني، كاين بزاف، كاين عنانبه، كاين واحد من الحراش تانيك. المهم خاوتي سطاليت معاهم، سقساو لي منين انت، من مرحبا بك، ريح معانا، ادخل معنا في ال groupe. ايا بديت نتعرف على الناس من لهيه. ال passeport تاعي خبيتو parce que عرفت واحد من بومرداس الله يذكرو على خير على كل حال، عنده فاميلتو عايش تماك قديم ومزوج في الترك. قال لي ال passeport تاعي راني مخبيه، قال لي اعطيني ال passeport تاعك نخبيه لك confiance، قال لي البلاد دي تلحق ليها من بعد نبعته لك ماشي مشكل، كيما كان الحال. المهم قعدت يا ربي واحد 10 ايام واحدة اخرى في الترك، وعبالك كل ما تسير رحله تعاود تولي راك تخسر دراهم، تخسر parce que ال bus هادي تخسر. وانا والله يا خوتي صدقوني والله العظيم غير ديت معايا 200 اورو، اقسم بالله يا خوتي غير 200 اورو اللي معايا في الجيب من الاخر، ما عليناش. المهم نكملكم. المهم بدينا كيما نقولوا نافيغيو من الهابك في الترك تنافيغي، كيما نقولوا الناس واش يديروا تما، يسرقوا الحوايج ويبيعوا. كاين الناس يجوا من المغرب يشروا الحاجة الحرة، يشروا حاجة كيما نقولوا انت تسرق parce que في الترك الحوانت غير تاع الحوايج، غير الحوايج، وهما يحطوا برا الحوايج. سما الا كنت تخدم راسك وتعرف تنافيغي 100 200 تريكو في النهار normal. ومن بعد يجوا هذوك البزنازيه من المغرب، يجوا من الجزائر، انت تبيع لهم، تبيع برك بنص وما تنافيغي قسمه تبات قسمه. هذه هي خاوتي، هذه هي من الاخر، parce que في الترك. تخدم، ماشي ما تخدمش، بصح كاين بزاف الناس يخدموا ما يخلصوهمش الاتراك، surtout عند الاكراد ما يخلصوهمش، يحرتوا عليك وما يخلصوكش. هذه هي خوتي، تسمى لازم تنافيغي، لازم تبوجي. كل ما تريح فيها، تطول فيها الترك، تخسر فيها دراهم، وكيما نقولوا c'est difficile. المهم خوتي، عرفت هذا المغربي وهذا البومرداسي، درنا clique clique، وكان واحد تلمساني وكاين واحد تانيك، واحد التونسي تانيك، وواحد من تيارت، الله يذكره على خير، تانيك اسمه مصطفى تيارتي. المهم الرحلة ال deuxième كانت مع التلمساني هذا، غير انا وتلمساني. تلمساني دوكا راهو في باري، الله يذكره على خير، تزوج وعنده طفل وكبر وكل شيء، مازال ال contact معاه على كل حال. المهم سيينا هذه الطريق هذه في الليل اللي رحت ليها الاولى انا تاع اديرنا، كيف كيف ما استقتلناش، تانيك فيها la police والعسكر وكلش. زدنا بتنا في هذاك الجامع، عاودنا ولينا. على كل حال ما عليناش. الرحله الثالثه خوتي هي انا، واحد التونسي، وهذا التلمساني، وتانيك واحد اخر مصطفى تيارتي. هي على la Grèce كيف كيف، الثالثة على la Grèce، والثالثة على la Grèce ما رحناش على اديرنو، رحنا على بلاصة واحدة اخرى. Parce que allô، parce que كيما نقولوا الترك هي ما بين الترك و la Grèce كبيره، ما فيهاش غير ادرنا، فيها بزاف، كيما نقولوا كبيرة بزاف، الحدود كبار، كاين بزاف بلايص تحرق منهم. حرقنا شوية من التحت، تحت البلاصة يعطوا لها كيشان هكذا تحت القريه. المهم وفي رمضان تاني كانت 15 يوم اللي جاز رمضان، حرقنا حنا في 4.